يعني تشوفون هذا والله ما اعرفه، تشلب لي. اريد اتمشي ما اقدر. زين وخر وخر. زين الحال شلون؟ الحال شلون يا اقول لك؟ انا هيك بخابط، انا ما شايفه. قاعد نص الشارع وقدام السيارة وما يريد يتوخر. زين اوكي خلي بس. انت ايش رايك؟ اقول لها اريد ايش تقول ايش رايك؟ يا ادري ايش رايك من عندي؟ عجبتيني. شنو؟ عجبتيني. عجبتيني شنو؟ عجبتيني. اي بس ما يصير هيجي. شلون؟ ما يصير. انا عندي قانون بحياتي كل شيء يصير. انت عندك قانون بحياتك كل شيء يصير. انا رئيس جمهورية نفسي. زين تعرفني انا منو؟ لا. حسب ما تكوني بنت العبادة يعني. صدق؟ والله. اي بس ما حلو هذا التصرف. على عيني وعلى راسي، انا اسف واعتذر. زين هسه شو تريد؟ انا بالجوال. اقول له ثور، اقول له حلب لي اياه، بابا اريد ايش فيك؟ ما تفهمين؟ انا ما اعرفك. داش بنجلاديش اني. عمي ترى علاقة محمد زين بن بغداد. وانا مربي روحي. ومحمد لا عنده لا ام ولا اب. لا انت بس متربى احسن تربيه. والله على راسي. يسلم راسك، فديت راسك خرب راسك يمي يمي. شوف. يلا خليني اروح هسه. والله حخليك تروحين. اي حباب. وداعتك حخليك تروحين. زين. بس التصوير وين حتودي بالله؟ انا زعلت ايش والله. والله؟ والنبي. ازعل وياك. لا يلا. ها؟ اي ما نزل. ازعل وياك والله. اي والله ما نزل. والله ازعل وياك. ما نزل. ها؟ ما نزل بشكل الزحمة. ولا نزلتي؟ لا ما نزل. زين شو اسمك على الفيس؟ انا مذيعة نورة. ها؟ مذيعة نورة. مذيعة نورة؟ مو كندك هسه طبعا على الفيس. وراح انزل ترى. ها؟ انزله. ازعل وياك. اي والله انزله. ولو ما اعرفش بس ازعل وياك. اي عادي ازعل بس راح انزله. والله؟ والله. يعني بتخاف من لا تجر التليفون افلت؟ لا لا لا. قاعد ترجع اللي ورا. 1 2 3. انا تنزلي ازعل وياك. يعني هسه شلون؟ اعوفك واروح انا ترى. اي خوش. ها؟ اي. اسال مين وقفي؟ عندنا مرتع حتى الخطر ظل هنا وقفي. يلا. بالانجليزي؟ بالانجليزي. والله عرفت بالانجليزي، رديلي. يعني ما اعرفك شلون تعطيني اعطيك الفيس. هسه قبل حدش طلب ومحمد ما دش طلب وروح ابوي زين وروح امي وقبر لابوي.